أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام، ورمضان كريم وتصوموا وتفطروا على خير. ورجعنا لكم في حلقة جديدة ومثل جديد. زريبة المك البر داير يدخل والجوا داير ينفك. المثل ده بيقولوه للزول اللي ما بيرضى بنصيبه، بيكون دايما هو داير يعمل حاجة ما بيرضى بالحاجة ربنا كتبها له، تمام. ففي مثل برضه شبيه له، لا بيعجبك العجب ولا الصيام في رجب. يعني انت مهما تعمل انت ما راضي بحالك ده، داير تكون احسن، ما انت الحاجة دي ربنا كاتبها لك، فما ممكن انت تقول عاوز تغير من حالك. فمهما تعمل وتعمل ما بتشيل الا الحاجة اللي ربنا كتبها لك. فبكده بتكون انتهت حلقتنا لليلة، ونلتقيكم في حلقة جديدة، وتصوموا وتفطروا على خير.